السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. شرحنا لهذا اليوم شلون احمي حسابي من الاختراق. طبعا شركة الانستغرام اضافت هذه الميزة الجديدة بالتحديث الجديد. طيب، اول شي لازم تحدث برنامج الانستغرام من متجر بلاي. طيب، بعد ما حدثت البرنامج تروح الى هذا الخيار، من بعدها الاعدادات، ومن بعدها تروح الى خيار المصادقة الثنائية. طيب، راح يقلك إضافة إجراءات أمن إضافية باستخدام المصادقة الثنائية. تجي تضغط على خيار بدء الاستخدام. طبعا هاي المصادقة الثنائية كلكم تعرفون المصادقة القديمة وهاي المصادقة الجديدة اللي هو تطبيق المصادقة. فتجي تفعل هذا الزر، راح تفتح لك غير هذه الواجهة اللي راح يحولك إلى سوق بلاي، وراح تنزل لك أداة المصادقة. هاي هي أداة المصادقة. أو أنت تروح إلى متجر بلاي وتكتب بالبحث أداة المصادقة، أوكي، وتجي تحملها. ماشي، هاي إذا ما هو حولك تلقائيا. طيب، بعد ما نزلت أداة المصادقة تجي تروح إلى خيار التالي، أوكي، فهو تلقائيا راح يحفظ لك الحساب بالمصادقة الثنائية، يعني بالأداة المصادقة. فراح تجي تضغط على كلمة موافق، فتلقائيا هسه اتفعلت عندك المصادقة الثنائية. شو تسوي؟ هذا الكود لازم تكتبه بالانستغرام. تجي تضغط على خيار التالي، يقولك ادخل رمز التأكيد اللي هو هذا رمز التأكيد مال المصادقة الثنائية. طبعا هذا الرمز متغير، يعني مو ثابت. اوكي، هسه شوف اتغير عندنا اللي هو 558 558 70 واحد. اوكي، نسيت ما ضغطت. اي اوكي، تفعلت عندنا. هسه تفعلت عندنا المصادقة الثنائية قيد التشغيل. اوكي، هسه تفعلت عندنا المصادقة الثنائية وتفعلت عندنا الحماية بالحساب. بالتالي مستحيل الحساب راح يتهكر. طبعا يقول لك اذني رموز الاسترداد في حال فقدان هاتفك او عدم تمكنك من استلام رمز الرسالة. يعني يقول لك جهازك اذا ضاع منك او بعض الاحيان الرسالة ما توصل لك مال رمز الاسترداد، اذن تقدر تاخذ لهن سكرين لقطة للشاشة. بالتالي راح تنحفظ عندك اذن الرموز مال الاسترداد. طيب، هسه نجي الى المصادقة. مثل ما تشوفون اتفعلت عندنا المصادقة الثنائية، بالتالي الحساب صار محمي بصورة صحيحة وبحماية كلش قوية. هسه لو نجي نجرب نفتح الحساب، على سبيل المثال انا هكر وهكرت حسابك وقدرت اخذ الرمز، يعني عرفت الرمز مالك وعرف اليوزر نيم وعرف الرقم مالك، يعني عرف كل معلومات الحساب، بس ما راح اقدر اخترق حسابك. هسه راح اشوفكم لو نجي اجرب وافتح الحساب. اوكي، خلي اسجل خروج منه. اجرب افتح الحساب، راح اكتب اليوزر نيم والباسورد وارجع لكم. طيب، بعد ما كتبت اليوزر نيم والباسورد هسه اجي اسجل دخول بالحساب. ومثل ما تشوفون يقول لك update your app to log in with two factory، يعني تفعلت الحماية الجديدة، يعني مستحيل الهكر راح يقدر يخترق حسابك. طبعا هاي الحماية افضل من الحماية القديمة اللي هي المصادقة الثنائية بعدة مراحل، يعني ميزة كلش حلوة. طبعا الشرح لازم ينزل امس، بس صارت عندي مشكلة بالجهاز، والجهاز انحذف الفيديو. المهم، فاللي هنا خلاص الشرح. اذا عجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة.